طرية جدا وبتقرمش سبرينج رولز بالظبط، واخد طبقات اهوت زي ما احنا شايفين. والطعم طبعا خطير، بس سخن نسيبه يهدى ونكمل. عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب نبقى بخير. النهاردة هنحضر وصفة للفطور حلوة جدا، وهو عبارة عن لفائف الجلاش، ممكن بالسوسيس او بالسجق. وهنبدأ نقول المكونات مع بعض. والمرة دي الوصفة احنا هنحول لفة الجلاش زي لفة البيف بيستري بالظبط، اللي احنا بنجيبها ونعملها رولز ومحشية اي حاجة في البيت للأولاد. يلا نبدأ مع بعض. معانا نص كوباية من الزيت النباتي، نص كوباية حليب، معانا باكيت سوسيس يعني سلقناه عشان نسترد المادة الحافظة منه، معانا بيضة، معانا صودا سادة 200 ملي، معانا يعني ربع كيلو من السجق او نص كيلو من السجق، ملح، لفة جلاش. يلا نبدأ مع بعض. حاجة هنعمل الخليط المكونات السائلة الاول. هجيب البيضة هكسرها في طبق عميق زي ما احنا شايفين، بنزل عليها بالملح، اتبلها بالملح الاول حوالي نص معلقة، بعدين بضيف ليها اللبن، بضيف ليها الزيت، اقلب زي ما احنا شايفين كده عشان الخليط دوت يتجانس، البيض مع اللبن مع الزيت يتجانس تماما. وانا بقلب ببدأ انزل ال 200 ملي من الصودا السادة بتاعتي واقلب برضو. بحب يعني احمر السجق، بحب احمره في معلقة زبدة، بسخنها الاول تسيح وبعدين ابدأ انزل فيها السجق زي ما احنا شايفين كده. رجعت لكم خلاص، انا حمرت السجق وهفتح لفة الجلاش وافردها على صينية واغطيها، وجهزت الصينية اللي انا هخبز فيها زي ما احنا شايفين، حطيت فيها ورقة زبدة في الارضية بتاعتها. ونبدأ نشوف هنعمل العجينة بتاعت البقلاوة ازاي، وهحولها البيف بيستري وانا بحشي ازاي. ويلا بينا. فتحت لفة الجلاش بتاعتي، باخد اول طبقة معايا بدهنها بزيت نباتي. اول طبقة باخد الطبقة طبقة، مش طبقتين او 3، طبقة طبقة، وكل طبقة ليها دهان معين. الاولانية بس هنحط فيها زيت نباتي، تمام زي ما احنا شايفين كده. واجي اجيب الطبقة التانية عليها. طبعا عشان الجلاش رقيق جدا معايا، يعني بشتغل فيه بالراحة خالص عشان ما يتقطعش، حتى لو حصل فيه قطع بحاول ان انا اعالجه واحدة واحدة وبالراحة، مفيش فيه اي مشكلة. تمام كده. الطبقة التانية اللي هو خليط السوائل بتاعتي اللي انا كنت خلطته، باخد منه وادهنها زي ما احنا شايفين. خليط السوائل ده يعني بيديها طعم حلو جدا. باجي اخد الطبقة الثالثة واحطها برضو بدهنها بخليط السوائل بتاعي كليا، واحاول اوصل الخليط لكل الاطراف والقلب الورقة بتاعت الجلاش اللي انا بدهنها.
يعني ما اقولش مثلا هاخده من النص بس، لا، لكل الاجزاء بتاعتها. تمام، زي ما احنا شايفين كده. واجيب طبقه رابعه واحطها برضو. انا جبت الطبقه الرابعه بتاعتي هي حطيتها، بدهنها برضو بخليط السوائل بتاعي بالكامل من كل الاتجاهات وكل جزئيه فيها زي ما احنا شايفين. انا خلاص دهنتها بالكامل، هبدأ احشي. باجي اخد اتني الحرف بتاعي بصورة بسيطة من هنا كده. تمام، زي ما احنا شايفين. بجيب السجق بتاعي، انا هحاول يعني احشي، يعني اقسم الورقة دي على جزئين. بجيب السكينة واقسم زي ما احنا شايفين كده جزئين متساويين بالظبط. في ناس تحب وهي بتلف السبرينج رولز تقعد تطبق فيه تاني، لا انا ما بحبش اطبق فيه تاني، انا هلفه كده زي ما احنا شايفين. طبعا الدهانات والحاجات اللي انا عملتها دي هي اللي حولته معايا لطبقة سبرينج رولز او بيف بيستري، بس هي مايلة اكتر للسبرينج رولز. وبعمل فتحات بالسكينة كده عندي للتزيين. ممكن يتحشي خليط اجبان، ممكن يتحشي زي بيتزا، خليط بيتزا مثلا. ده كله طبعا حسب كل حاجة. وابدأ ارص في الصينية بتاعة الخبز بتاعتي. باجي هنا معاكم بعمل برضو لا يعني رول تاني. بفرد اول طبقة قدامي واحط عليها زيت نباتي، وارجع احط الطبقة التانية عليها خليط السوائل بتاعتي، والطبقة التالتة عليها خليط السوائل، والطبقة الرابعة برضو عليها خليط السوائل، ويتم فردهم كويس. ولازم خليط السوائل دوت يبقى بين 3 طبقات التانيين. وابدأ اتني الحرف بتاعي بعد كده عشان يعني يعمل معايا زي فوليوم. خليط السوائل ده مهم جدا عشان هو اللي بيفرق لي الطبقات عن بعضها. وزي ما احنا شايفين برجع احط بعد كده على الطرف المتني اللي انا تنيته بجزء بسيط السوسيس، واقسم العجينة لجزئين او 3 اجزاء والفه واحطه في صينية الخبز. اكمل الكمية وارجع لكم ان شاء الله. هنا معاكم بعد ما خلصت حشو الكمية كاملة وحطيتها في صينية اللي هي هخبز فيها. باجي بقى ادهنها بسائل، الخليط السائل بتاعي اللي احنا عملناه في اول الفيديو زي ما احنا شايفين. هنها كده من كل الاتجاهات، مش بسقيها دهان بس، كل واحدة على حدة. طبعا انا ممكن اقسم الورقة بتاعت الجلاش بتاعتي اللي هي انا عملتها في الاول ل2 او ل3. انا جيت في الاول قسمت اللي انا بشاور عليها ديت ل2، وبعدين لقيتها كبيرة قوي للي هيجي ياكل شكلها مش هيبقى حلو، فجيت رجعت قسمتها بعد كده ل3 زي القطعة اللي هي هنا ديت زي بقية الصينية. يعني عملت اول لفتين قسمتهم ل2، وبعدين رجعت قسمت بقية اللفائف ل3. تمام. وانا حاليا مسخنة الفرن لاعلى درجة حرارة، بنزل حرارته لدرجة حرارة 200، وادخل الصينية في الرف الوسط لمدة نص ساعة 30 دقيقة بالظبط. ويلا هندخلها الفرن ونرجع لكم بعد 30 دقيقة، والفرن على 200 درجة. هنا خلاص طلعت لفائف السبرينج رولز بتاعتي، هي حاليا اصبحت سبرينج رولز وليس جلاش، من الفرن بعد 30 دقيقة. وزي ما انتم شايفين شكلها جميل ما شاء الله. نحطها في طبق التقديم ونرجع لكم. اهو حطيناها في طبق التقديم، وطبعا بيتقدم جنبيها يا اما صوص كاتشب او صوص مايونيز، او خليط من صوص الكاتشب والمايونيز، ممكن صوص باربيكيو.
على حسب رغبة كل واحد مننا. ممكن اعمل صوص جبنة شيدر ويتقدم جنبيها برضو. دي كتير يعني حاجات كتير من المقبلات اللي ممكن تبقى جنب رول السبرينج رول. واتمنى اكون افدتكم واكون عند حسن ظنكم. وهو بقى زي السبرينج رول فعلا، يعني بيقرمش اهو زي ما احنا شايفين، بس سخن، انا مش قادره امسكه اكتر من كده. انا حبيت اوريهولكم، واتمنى اكون افدتكم واكون عند حسن ظنكم. ويا ريت نضغط لايك وشير وسبسكرايب للقناه اسفل الفيديو، وندعم جرس التنبيه ليصلكم كل ما هو جديد عندنا. شكرا.